بسم الله الرحمن الرحيم. خبز التاكوس البنين الظريف الخفيف، وشكون ما يحبش الساندويتشات و surtout صغيرات، خطوة بخطوة من العجينة للساندويتشات. إذا تحبوا تكتشفوا الطريقة تبعوا الفيديو للآخر وما تندموش إن شاء الله، وباش تنجحوا فيه من أول مرة اللي ما جربوش. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. مرحبا بكم مرة أخرى في مطبخ أم قيصر. اليوم إن شاء الله باش نعمل لكم الخبز نتاع التاكوس نتاع الساندويتشات، أكل الهايفين اللي ما يعرفهمش، وإن شاء الله بطريقة ناجحة من أول مرة، خاصة المبتدئين اللي ما يعرفوش، إن شاء الله ينجحوا فيها من أول مرة ويجيكم إن شاء الله روعة. المكونات: خذيت 3 كيسان فرينة، تاخذوا اللي هو دقيق، تاخذوا كيف ما تحبوا انتوما، يعني كبر الكاس اللي تحبوا عليه. هذوما يعني يهز 250، يعني 750 جرام. خذيت مغرفه سكر، ولنا مغرفه خميره نتاع فوريه، ومغرفه خميره نتاع جاتو، ومغرفه يعني ملح. الملح حسب الذوق، 750 يجيو presque 18 جرام ملح. واذا عندكم حليب بودر تاخذوا حليب بودر، كاس حليب بودر. اذا ما عندكمش باش نخلطوا la pâte نخلطوها بالحليب ال normal. اذا عندكم حليب الغبرة هيك البودر تخلطوا la pâte بالماء الدافي. ونبداو مع بعضنا ان شاء الله. لنا باش نحط كيسان la farine مع بعضها. بسم الله. voilà، نقرب هكا باش تبدا ظاهره. لنا باش نحط الملح، الخميره الفورية نتاع الخبز، خميره الجاتو، سامحوني السكر، وهذا الملح. باش نحطهم الكل مع بعضهم وباش نعجن بيدي قدامكم، مانيش باش نحطه في ال batteur، juste باش نخلط كل شيء مع بعضه ونبدا نلمد في la pâte بالحليب. ولا بالنسبة la farine، اي نوع farine تاخذوها انتم، وراهي تجيكم بنينه بنينه ما شاء الله، وتجيكم الله يبارك، وان شاء الله تنجحوا من اول مرة فيها اذا تبعوا الطريقة هذه. طريقه بسيطة ان شاء الله، وما عادش تشريوه خبز التاكوس من برا. ان شاء الله باش نعملوا الخبز ومن بعد نعملوا des sandwichs، يعني ساندويتشات بالخبز هذا مع بعضنا ان شاء الله. بسم الله. باش نزيد الحليب لنا كاس، c'est bon. بسم الله، تحلي الكاس، سامحوني. هذا نبدا بالكاس الثاني باش نقول لكم قداش استعملت حليب. اذا عندكم حليب غبرة تحطوا كاس وتلمدوا بالماء الدافئ. خلينا نمدها بالكدا بالكدا باش نعجنها معاكم ان شاء الله. تخافوش منها راهي تتلمد. لأن باش نحط شوية فرينه باش نجم شوية مش برشا باش نجم نهبطها. بسم الله. شوفوا معايا، وباش نحاها ونعجلها شوية على ال plan de travail. بسم الله. هاي شوفوا باش نفرقش هذه، نهبطها ونعجنها معاكم. بسم الله. نحط juste شوية فرينه لنا، شوية مش برشا، و la farine نستعملوا اي نوع نتاع farine تحبوها انتم. بعد ما تجيش طرية برشا وما تجيش يابسة، نلمدها الكل راهي تجيكم باهيه ما شاء الله. شوفوا هيا لنا باش نغسل يدي ونرجع نعجنها معكم. لنا شوفوا معايا، استعملت كاس واستعملت presque اقل من نص الكاس اللي حطيت به la farine، هو نفسه حليب. بسم الله، ونبدا نعجن ال pâte. نعجنوها 5 دقائق ونخليوها ترتاح، ما نجمش نعجنوها برشا. هيا نعجنها 5 دقائق ونرجع لكم ان شاء الله. بسم الله، لان عجنتها 5 دقائق. شوفوا هاي العجينة، هيا باش نحطها لنا وباش نسكر عليها بال papier cellophane ونخليها اقل حاجة 20 دقيقة، ما اقلش من 20 دقيقة ترتاح. ونحاولوا ما نخليوش الهواء يدخل لها، نسكروا بالكدا بالكدا. بسم الله، بسم الله، خليها ترتاح 20 دقيقة ونرجع لكم إن شاء الله. بسم الله، رجعت لكم ولنا شوفوا ال pâte ارتاحت. هيا باش نحلها معاكم. بسم الله ما شاء الله، شوفوا عطيتها وقتها ارتاحت. باش نحط شوي farine hop لنا، ما تخافوش. بسم الله، هيا هذه la pâte نتاعنا، voilà. ها هي، شوفوا شنو نعملها هكا، يعني توا نخرج منها الهواء. شوفوا محلاها lisse، الله يبارك. لنا عندي باش نوزنها، عندي ال balance، اني عندي la plaque نتاعي، يعني باش نعملها كبيره. انتوما اذا باش تعملوها في المقله عاديه اعملوها 100 غرام، ما تعملوهاش اكثر. اني باش نعملها 120، 115 pardon، باش نعملها 115 غرام هكا. شوفوا بسم الله، هذه 103، لان باش نعملها 115. هذه ال bol نتاعي 115، وباش نبولاها هكا معاكم نوريكم juste كيفاش باش نعملها. نبولاها وباش نحطها لن اذا اني ال plaque نتاعي باش نعملها كبيره باش يجيو قد بعضهم ما شاء الله. هذه 115 هكا. بسم الله، نقص منها شويه. شوفوا هكا كمل نوزنها ان شاء الله ونرجع لكم. بسم الله، لنا شوفوا جاتني 4 6 8 700 غرام، جاوني 10 كعبات وكعبة صغيرة. شوفوهم لنا، باش نحط شوية farine لنا في البلاطو هذا، خاطر من بعد باش نطرحهم ب la farine، وماش نخليهم يرتاحوا حتى 10 دقائق ولا 5 دقائق. شوفوا ها هما، وباش نسخن la plaque ان شاء الله ونرجع نغطيهم بال papier cellophane ونسخن la plaque يرتاحوا 10 دقائق ونرجع لكم ان شاء الله. بسم الله، لنا ال pâte نتاعي ارتاحت، وهيا لنا باش نبداو نخدمو فيها. شعلت la plaque قويه، لازمها تكون قويه على خاطر ما تطيبش على نار بارده. حطوا la farine ما تخافوش. هذه ال pâte نتاع الساندويتشات نتاع التاكوس تطيب على نار بارده سخونه، يا ربي سامحوني. باش نحلها شوفوا راهي تجي رهيفه بالكدا بالكدا. نحل معاكم الكعبه الاولى وانتوما والكبر اللي تحبوها، تحبوها كبيره تحبوها taille، انتوما تعملوا ال taille اللي تحبوا عليها. وراي من بعد تحط قد ما تعملوها رهيفه من بعد تطلع، راه ما تخافوش تجي ما شاء الله. ال farine تعاوننا ما تخافوش منها باش تتحل. بسم الله، شوفوا ها هي. انتوما اعملوها على كبر المقله اللي عندكم، حتى 100 غرام باهيه، حتى 100 غرام باهيه. شوفوا رهيفه، مازلت نحلها. شوفوا، لا ما تخافوش منها. شوفوا ما شاء الله، هتجيكم اذا تبعتوا يعني les ingrédients، كيفاش تحطوا ال pâte وكيفاش تعملوا، تبعتوا الخطوات هذه، ما تخافوش منها. شوفوا ما شاء الله، ها نقلبها، الله يبارك، رهيفه وتجيكم روعه. بسم الله. تو باش نحطها على la plaque. بسم الله. ها هي سخنت la plaque، سخونه. شوفوا، نقعدوا نعملوا لها هكا، شوفوا، والا نجموا تقعدوا هكا. بسم الله، باش ما تطلعش. شوفوا، hop، بدات تطلع، نقلبها ونقعدوا معاها بيديكم. تنجموا بيديكم، اما سخونه، يعني كي تعملوا هكا خير بهذه باش بتنفخ لكم ما شاء الله. hop، بسم الله. ما تخافوش منها، تجيكم روعة روعة، الله يبارك. hop، نقلبها. تو تشوفوا هاي بدات تتحل، راهي فارغة من داخل، يعني الله يبارك، تجيكم روعة ال pâte هذه. بسم الله. تنجموا تعملوها على المقلة كيف ما تحبوا نتوما. ها هي، شوفوا بدات تحمر شويه، يعني مانيش نحمرها برشا، juste شويه، خاطر من بعد باش تطيب لنا ما شاء الله. هذه الكعبة الاولى، ولا تنجم بتجيكم اما سخونه. شوفوا، ها هي، شوفوا، والله صدقوني ال pâte مزيانه مزيانه برشا. لنا باش نحاها، ها هي، وباش نحطها ما تجيبش برشا. ها هي، لنا نوريها لكم. هذه الكعبة الأولى، ها هي، باش نغطيها ونخليها ونبدا نعمل كعبة الأخرى معاكم. هذه الكعبة الثانية، شوفوا، نعاود نحلها معاكم. شفتوا ال pâte، لا تجي يابسة لا تجي طرية، ما شاء الله. استعملوا la farine، ما تخافوش منها. بسم الله. شوفوا معايا، روعة ال pâte، تمشي معاكم على قد ما تخليوها ترتاح على قد ما تعاونكم. هاي la farine، بسم الله. نزيد ندورها هكا. حلوها كيما تحبوا نتوما، ما تخافوش منها، ما تتقطعش، وتجيكم سندويتشات ما شاء الله. تحبوها مع اكبر تكبروها. ها هي، شفتوا كيفاش جات عريضه. تو باش نزيد نكبرها شويه، نحلها اكثر. ما شاء الله، رهيفه، presque كي ورقة البريك ولا ارهف. للنهاية تلوات لي شويه. Hop، تخافوش منها، تتحل. بسم الله. هاي نحبش نطول عليكم الفيديو، mais نحب نوريكم au moins كعبتين كيفاش تطيب. شوفوها، شوفوا قداش السمك نتاعها، même 1 centimètre، même pas. بس هاني باش نحطها على plaque. شوفوا معايا، لنا نظفت la plaque، وها هي، باش la farine ما تتحرقش، ونقعد ننزل بيدي خاطر فيسع فيسع ما تطيب، même pas تاخذ لكم. شوفوا هكا يديكم هاك، شوفوا شو كيفاش بدات، ونقلبوها vite fait، تطيب، ما تاخذش وقت، même pas دقيقتين، même pas. لنا ولات سخونه، donc باش نقعد نمشي بهذه هكا، مانيش ننزل برشا، juste باش ما تطلعش خاطر فارغه، لازم تحل لنا من اللوطه. شوفوا ما شاء الله، طابت هي، لنا طابت. شوفوا الله يبارك، ونهزها باش نحاها باش نحطها مع اختها لنا. ها هي، ونسكر عليها ونكمل ال quantité ان شاء الله ونرجع لكم. بسم الله ما شاء الله. شوفوا لنا كملنا الخبز نتاع les tacos نتاعنا. شوفوا ها هي ما شاء الله، شوفوا الله يبارك. اول حاجة نبدا، شوفوها ها هي تحلت رجعت، شوفوا خفيفة ظريفة تجي ما شاء الله. هكا هاي الاخرى، شوفوا تجي روعه ما شاء الله. ها شوفوا وراي ال pâte نتاعها سهيلة ما شاء الله، تجيكم تعشق. هاي شفتوا الكلهم، ها نوريها لكم وترجع كيف ما كانت. ها هي هذه ال quantité اللي عملناها 11 كعبة، 10 وكعبة صغيرة. توا ان شاء الله باش نعملوا les sandwichات نتاعنا. ها هي شوفوا الكمية الله يبارك، شي تتعشق. شوفوا ها هما، شوفوا خير من نشريوها من برا. déjà 8 كعبات presque 5 اورو ولا 4 اورو 50. يعني فكرة واحد يشتري ساندويتشات لوليداتو يعملها في الدار. ها هي ما شاء الله. توا باش نخلي التاكوس على جنب باش نبداو نعملو مع بعضنا les sandwichs. باش نعمل des sandwichs عاديين يعني باللحم، شوية لحم ومرقاز، باش نعملو des sandwichs ان شاء الله. بسم الله. لنا عنا الخبز اللي عملناه نتاع سندويتشات، عندي شوية frites salade، ولنا شوية مرقاز و poulet وهذا قلب، وعندي salade مشوية هريسه ومايونيز، وباش نعملوا سندويتشات نتاعنا في الماشينه هذه ان شاء الله. ونبدا معاكم ان شاء الله باش نعملوا سندويتشات simples يعني للعائلة بشوية لحم عاديين وما يكلفوش، يعني تنجموا حتى تعملوهم salade thon مع شوية بطاطا frites، salade مشوية تجي ما شاء الله الله يبارك. بسم الله. ناخو هذه الكعبة الاولى، شوفوا نعاود نوريكم، هاي بردت، شوفوا ما يصير لها حتى شيء ما شاء الله. اول حاجة باش ناخو مغرفه salade مشوية باش نحلها بالكدا بالكدا، مغرفه هريسه. انتم تحطوا ما تحبوش هريسه ما تحبوش، احنا نحبوا الحار باش يجي موزوز ريحتها ما شاء الله. لنا مايونيز، تحبوا تحطوا اي صوص اخرى وتحطوا انتوما. لنا salade هكا باش نحط كعبة فريت مش حاجة كبيرة، باش نحط شوية لحم مخلط هكا باش نعملوا برشا ساندويتشات. شوفوا لنا بسم الله. باش نسكر من الجناب، حاول نتسهل لنا باش نسكر من الكوتيات منا ومنا. شوفوا معايا سهيلة هكا بسم الله. وهذا الساندويتش نتاعنا الله يبارك حاضر باش نحطه في la machine هكا. نعاود لكم ها ونعاود نحل، شوفوا الخبز ما يصير له حتى شيء. بسم الله. hop ها هيك باش نحطه في la machine. hop هذا ساندويتش الاول، ونحط الساندويتش الثاني ان شاء الله. هذا الثاني كيف كيف، تنجموا تحطوا فخوماج، تنجموا تحطوا اللي تحبوا انتوما. اني اليوم باش نعملوا مايونيز، هريسه، salade مشويه، يعني ساندويتشي تونسي 100% ومايونيز. بسم الله. شوفوا الصوص، الله يبارك. هكا باش نحط salade نقصها، ديما نحاولوا نحطوا في ال côté من هنا شويه هكا. ما شاء الله. شويه فريت ونحطوا اللحم اللي عندكم ولا thon ولا كيف ما تحبوا انتوما. باش نعاود نوريكم، باش نسكروا منا ومنا ونسكروا من الشيره هذه باش ما يتحلناش. وهكا الخبز ما تخافوش يعاوننا. ها هي الكعبه حاضره، مش نحطها في la machine مع اختها وننزل hop ونسكر هنا ونخليها تطيب، ونرجع لكم كيف تطيب نوريكم شكلها كيفاش. لنا شوفوا الساندويتشات طابت ما شاء الله. باش نحطها تبرد لنا ونحط كعبتين اخرين. شوفوا هذا لون، سامحوني شاده بيد ونصور بيد، حابه نقرب لكم. وهذا الثاني نخليهم يتيبوا ونكمل. شوفوا معايا لنا، شوفوا هالخبز ما شاء الله، شوفوا الله يبارك، جاي الساندويتش روعه. شوفوا نكمل ال quantité ونرجع لكم ان شاء الله. بسم الله ما شاء الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. وهذا الشكل النهائي متاع السندويتشات اللي عملناهم من الاول للاخر وخطوه بخطوه، ال pâte الحشو متاعهم. شوفوا ما شاء الله pâte جات الله يبارك. وشوفوا les sandwichs ها هما قدامكم، وهانتا نحلوا كعبه نشوفوها مع بعضنا. ان شاء الله تكون عجبتكم ان شاء الله دبارة اليوم يا رب العالمين، وتكونوا استفدتوا. ولنا باش نقصوا كعبه مع بعضنا ونشوفوها ان شاء الله. بسم الله. باش ناخو اي كعبه لنا، شوفوا معايا ها هي. بسم الله. شوفوا ما شاء الله ها هي، الله يبارك. شوفوا معايا ها هي، شوفوا ساندويتش كيفاش من داخل ما شاء الله، الله يبارك. ها هوكاك اللحم، الفريت، السلطه، ما شاء الله، الصوص. ان شاء الله تكون عجبتكم دبارة اليوم يا ربي، وما تنساوش تشجعوني وتعملوا s'abonner، j'aime، ومستحقة تشجيعاتكم. وربي يفضلكم ويخليكم، وان شاء الله نتلاقاو في ساعة سعيدة ان شاء الله، والى الملتقى في دبارة اخرى، والى اللقاء ان شاء الله.